السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. فأمنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا
وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا ويكشف السوء ويجعلكم قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله
أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيد أمن يبدأ الخلق ثم يعيد ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل وما يشعرون أيان يبعثون بل علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون بسم الله قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل